مبروك للمنتخب الوطني الجزائري، مبروك لمحاربين الصحراء، مبروك للثعالب النادرة، مبروك 3 أهداف كاملة على المنتخب السوداني الشقيق. يعني فوز مستحق، كان بالإمكان أن نسجلوا أكثر من 3 أهداف. التضييع كارثي يا جماعة، لازم نستغلوا الفرص في كل مباراة، لازم ما نضيعوش هذه الفرص التي تتاح للمنتخب حتى إذا أردنا أن نبتعد، أن نذهب بعيدا في هذه البطولة. عندنا خلل في الدفاع بصراحة، الحارس لوكا زيدان عنده سلبية وإيجابية. السلبية الأولى يحكم بزاف البالون، ما يطلقش البالون لصحابه كي تكون في رجله، ويلعب بزاف برجله ويخرج من carré 18. والشيء الثاني، اليوم أنقذ المنتخب الوطني الجزائري من هدفين محققين، باش نكونوا صرحاء، والله اليوم أنقذ المنتخب الوطني الجزائري من هدفين محققين في الشوط الأول، en face à face. كذلك نهنئ رياض محرز بالعودة الأسطورية، هدفين كارثة يدخلوا normalement في مبروك المنتخب الوطني الجزائري. بوداوي ما شاء الله عليك يا بوداوي. بن ناصر كيف كيف، normalement يحط لنا بوداوي بن ناصر مازا يا جماعة، بوداوي بن ناصر مازا في وسط الميدان. عندنا خلل في الدفاع باش نتفاهموا من درك. مبروك للمنتخب الوطني الجزائري، فوز مستحق، ونتمنى التوفيق للمنتخب المحترم والشعب المحترم، الشعب السوداني الشقيق، في المباريات القادمة.